السلام عليكم، شوبير DZ، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. جيش الشعب معاك يا جمال بالماضي، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، والناس اللي معنا des abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير DZ، قناة اللي رايحين نكشفوا امور هذه اللي صرات، هذه خاصة في هذه الايام هذه، surtout في هذه يومين، وين déclaration اللي دارها مدور، وال déclaration اللي دارها مدور، الناس اللي تعرف ماهيش déclaration سهله، خاطر كاين deux complots، كاين complot تاع المدرب تاع البلاطوات، وكاين complot تاع اللي راه شاد السما علينا في كرة القدم، في الرياضة، راه شاد علينا السما، لا شاد الاتحادية، راه شاد علينا السما. حنايا هاد الناس، الجزائر يتلعب بين زوج تاع الناس وجماعتهم، الجزائر يتلعب بين زوج تاع الناس وجماعتهم، باش تفهموا واش كاين. كسموه هذا رئيس اتحادية يعمل من اجل، خلينا من الماجر وخلينا نهضروا علاش واش راه déclaration تاع ال président تاع JSK، و déclaration اللي دارها على ضد كيسموه ضد مدور، والصحافة اللي تهاجم في مدور. انا مانيش مع مدور ولا راني نطاكي على مدور، ولا حنا نكشفوا امور كيفاش يدور، امور كيفاش يدور. ما هو قلت لكم كل خطره سبه، كل خطره فوضى. هذه الاتحادية من نهار اللي جات، وانتم راكم شاهدين، ماشي انا اللي نقول لكم، انتم من نهار اللي جات تمشي بالفوضى وتمشي بالاعلام، تمشي بالاعلام، تمشي بالاعلام والفوضى. هذا ملالي، هذا في ال groupe جماعة اللي راهم اللي داروه، جماعة الفوتو، جماعة مدان، وجماعه راح معاهم. هذه ماشي وباش هدر كيما هكا، باش هدر حتى الناس راهم مضمنين وراهم مضمن باش يقلعوا مدور، خاطش الناس اللي ربدت يديها على مشروع وهمي ومشروع مكاش، راهم ربدوا يديهم. يعني ماشي سهلة باش هذا ملالي هذا تكلم وقال باللي نفوطو نسحب الثقة. سحب الثقة ديروها لزتشي، لا راكم رجاله، سحب الثقة ديروها لزتشي. راني نقول لكم كاين complot، كاين deux groupes، وقلتها لكم بالك راني في واحد السيمانة وقلت لكم زتشي راه خايف من المدور، راه خايف من المدور. قلت لكم بلي قابه من الكراباطه يجر فيه. دروك زتشي يلعب له les contre-attaques، les contre-attaques شتاهي؟ يتصل ب les présidents اللي حطهم هو، اللي حطهم الوزير الهادي والدعلي، اللي غادي ينكشف الامر تاعو ان شاء الله بربي، تاع الضربة تاع المسيله وكلش غادي ينكشف الامر، باش ما نروحوش بعيد. يكشف الامر، الاموال اللي كانت تروح، الحاج محمد روراوة اللي طاح 75 مليار و70 مليار وزائد سيارة فاخره فانيك، وين بزاف كاين بزاف واحد الامور غادي شوية غادي يطرطقوا. غادي نقول كي صاريه، شتو المطر من يطيح المطر كل تحت الارض يخرجوا العيون، يطرطقوا تحت الارض العيون تاع الماء يطرطقوا يسيلوا. هاي كيما هكا راهي، كيما هاك راهي، كل خطره تطرطق عين، تطرطق تخرج الماء، راهي كيما هكا. دروك زتشي مع رؤساء النوادي اللي هو والوزير اللي فات، ماشي هذا الوزير اللي فات، غادي يجتمعوا رؤساء اللي نداروا واللي دعموا في زتشي واللي داو اموال le 24 مارس 2018، مارس اللي فات، تاع اللي رفدوا يديهم باش يصادقوا على ال bilan مثقب كي كسكاس، ال bilan مثقب كي كسكاس، راحوا فانيك صادقوا عليه. لازم يخلوا زتشي يحمي هادو les présidents. ودروك هادو les présidents شي يديروا؟ يجتمعوا مع ملالي ويديروا انقلاب المدور. خاطش علاه؟ زتشي راه خايف من المكانة تاعو من المدور، وراه عارف. تعقلوا نهار اللي قلت لكم باللي غادي نهار اللي يقلعوا زتشي يديروا في بلاصتو مدور provisoire، هو راه خايف من هذه القضية. الصحافة المأجوره، الصحافة المأجوره الاتحادية. مأجورا الاتحادية، يهاجموا في مدور، طايحين على مدور برك. اللي بدا شوفوا كيما نهار اللي دار زتشي الماجر خرجه ودفع الصحافة، شلنا الصحافة ولا تعاير في ماجر، حنا مناصرين لا نضرينا لا، بصح الصحافة كي تشوفهم طايحين على واحد عرفوهم باللي راهم يدافعوا على واحد. شو ضربك كاع الناس، هذا من اللي هذا منا كاع يهضروا على الاعلام، غادي تروحوا غدوا ان شاء الله تصيبوا الاعلام، التلفزيون، قنوات، تصيبهم كاع طايحين على مدور، من اللي قال، من اللي قال، فيسبوك، من اللي قال، وهي زاتشي يدخل فيه غير بشوية، زاتشي يدخل فيه غير بشوية، يجيب لكم مدير فني من اسبانيا les centres formation ما كاش، وحنا لاهين من اللي قال او والله لا من اللي بيدير له، او والله لا بيدير، او مدور. هذه اتحادية والفوا من نهار الاول جاو يمشوا بالفوضى، يخلقوا الفوضى، يخلقوا الفوضى. هذه مي بحرت لهم داروا بيان قال لك المحترفين ما نزيدوش نجيبوا، هذه مي بحرت لهم ما صابوا ما يديروش فوضى، قال لك المحترفين ما نزيدوش نجيبوا. مي بانت له ما جنات قال معمر جبور تيزيو. إذ والفو كيما هكا، والفو ضربك زاتشي باش يمشي ليق الفوضى، ليق يدير الفوضى. ضربك شنو ملالي جابوا الوزير هادي وداع اللي داره، قلع حناشي ودار ملالي. هانتوما هادي ما على بالكمش بيها. وكاين بعض التابعين لحزب الماك بغاو يقلعوا كاع دوك les titres اللي داتهم ال JSK. هذه نهدرها انايا، انا ولد الجزائر ونهدرها والخوف غير من ربي. كاين ناس تابعين الحزب الماك بغاو يقلعوا كاع دوك les titres اللي داتهم ال JSK. قال لك ال JSK داتهم تحت الراية الوطنية، حنا ما نعترفوش، لازم نبدو خاويين باش ندخلها لكم مليح في ريسانكم. هذه الناس اللي تغيب عليهم طعناني هنا، انا نهدرها وربي واحد، انا نهدرها وربي واحد، انا ندافع على بلادي وعلى الجزائر باش ندخلكم مليح في ريسانكم. خاطر علاه ضربك تبقى ضرب كي نفهمو، ضرب كي الناس كاين اللي ما على بالهمش الامور كي تدور، كي تقعد تفهم باللي يا ودي هذه الاتحادية راهي تمشي بالفوضى. كي تقول كي سبت انا كي سبت هذا ال président تاع JSK هدر، كي هدر مأمور، يا مأمور سي محمد، انا نعطيكم l'officiel مأمور. وكاين des présidents لي زاتشي مع الهادي ودالي حطهم، مكاش les preuves. على بالي بلي تحقروني، على بالي بلي تحقروني وتجرجروني، على بالي، بصح مكاش les preuves. بصح رب تكلمت على الحق، والله يا الاذن لا راه ياذن، والله لا تكلمت على الحق، والله ربي لا حمانا ان شاء الله بربي. وخدش على نهضروا في كلمة تاع حق، راني نتكلم في كلمة تاع حق. سبحونا صلوا ونولوا، رانا ولينا شنا كيفاش الناس هذو كيفاش يعملوا، كيفاش يحوسوا يبدلوا الرأي العام، يحوسوا يغيروا الرأي العام، وكلش مخدوم. انا ما نأمنش فيهم هذو رؤساء النوادي، ما نأمنش فيهم. انا هذا ملالي إلا زعيم، إلا زعيم، هذا ملالي، هذا ملالي تاع JSK. إلا راك زعيم ونعرفك باللي زعيم، نعرفك باللي راجل، هدر على les centres، فهمنا les centres formation شتا اش تبي يدير بيهم، فهمنا les centres formation اش تبي يدير بيهم، قلنا عطينا هذو les centres formation اش تبي يديروا بيهم. ناقش زاتشي، قول له وين راهم الاعضاء تاعك، ال bilan الجمعية اللي درتها باطله. هضروا هذا الهضرة نستعرب بك، بصح ماشي يرسلك يقول لك هدر على مدور. وانا مانيش واقف مع مدور باش تفهموا، مانيش واقف مع مدور. انا راني نقول لكم باللي هذه الاتحادية كي تمشي، هذه الاتحادية كيفاش تمشي، اتحادية تمشي بالفوضى، عندها اتباع تاعها بزاف، عندها بزاف اتباع تاعها، عندها في اليوتيوب، عندها في الفيسبوك، وعندها رؤساء النوادي الضباع، عندها ضباع بزاف ياكلوا الجيفه باش نحضروا. لكن نهضر كيما هكا انا راني خوف غير من ربي برك، قسما بالله العلي العظيم، اقسم لكم بالله العلي العظيم اللي خلق الدنيا والدين، لق الحرام ديني اللي نحوس. يا ربي راه داري وصايك. هذه هي اللي نقولها لكم، والله ما قال لك ربي برك، ومن ما كاش حاجه، ما كاش، ما رانا في شعار الموت شتا، الموت شتا موراه، ما كان والو. الموت بقات لي الموت برك قدامي. هذه الدنيا فوت بزاف فيها هموم، بقات غير الموت برك اللي مازال، الموت بقات وصايك. رانا نصلو، رانا نصلو كيما صلنا والدينا يصلوا، ورانا نصلو نطلبوا في ربي، وإلا جات الموت مرحبا بها. هذه هي. تحية الجزائر.